السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم انا عرفت راسي غبرت عليكم غبرة ديال بصح. المهم البنات رجعت لكم ورجعت ان شاء الله بقوة، ورجعت لكم واحد المفاجاة زوينة ان شاء الله غادي تعجبكم. الحمد لله والشكر لله، بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل التفاعل ديالكم وبفضل تشجيعاتكم والدعم ديالكم، الحمد لله تمكنت انني نفتح واحد المتجر اللي اللهم بارك متجر كبير في مدينة سلا. حليت لكم متجر جديد ان شاء الله في المدينة ديال سلا، متجر كبير ان شاء الله كما قلت لكم البنات، ان شاء الله متجر اللي كبير ان شاء الله اللي غادي يكونوا فيه كاع يعني اي حاجة ان شاء الله تحتاجها اي محجبة ان شاء الله غادي تلقاها في المتجر ديالنا الجديد، متجر ديال اسلام لوفرز. مرحبا بكم البنات. بالنسبة للعنوان فين حلينا لكم المتجر الجديد فهو كاين في حي الامل حدا المقاطعة بالضبط. ان شاء الله غدا غادي ندير لكم فيديو على localisation فين كاين بالضبط. اما بالنسبة الافتتاح ان شاء الله غادي يكون 10 في الشهر 2 مع 4 ديال العشية، يعني نهار السبت ان شاء الله 10 في هذا الشهر هذا اللي حنا فيه، شهر 2 مع 4 ديال العشية ان شاء الله. نهار ديال الافتتاح ان شاء الله البنات راه غادي يكونوا ان شاء الله التخفيضات اللي واصله ان شاء الله 50 حتى ل 70% ان شاء الله، يعني ناقص 50% حتى ناقص 70% ان شاء الله. وغادي يكون ان شاء الله غادي تكون مسابقة ان شاء الله، كلشي ان شاء الله غادي يشارك فيها، سواء شريتي من عندنا من المحل سواء ما شريتيش ان شاء الله اي وحده غادي تجي ان شاء الله نهار السبت غادي تشارك ان شاء الله في المسابقة اللي غتربح فيها ان شاء الله شي وحده فيكم اولا جوج اولا ثلاثة، باقي ما قررتش شحال من وحده غادي نربح قصائم شراء، يعني غادي تربح ان شاء الله معنا قسيمه شراء وغتاخذ بها ان شاء الله داكشي اللي بغات من المحل من بعد ما غنديروا ان شاء الله السحب. اما فيما يخص المحل اللي عندنا في الشيخ مفضل، اللي كان عندنا في الشيخ مفضل فما بقات، يعني المحل الجديد اللي كاين هو محل اللي كاين في حي الامل حدا المقاطعة. كما قلت لكم غادي نصور لكم ان شاء الله localisation بالضبط باش ملي تجيو ان شاء الله تلقاو المحل بسهولة. اما فيما يخص المتجر ان شاء الله الالكتروني فهو غادي ندير لكم ان شاء الله فيه تخفيضات بمناسبة الافتتاح ديال المتجر الجديد. donc ان شاء الله نهار الاثنين ان شاء الله غادي ننزل لكم تخفيضات في الموقع باش تقدروا دوزوا les commandes ديالكم. بالنسبة للبنات اللي دوزوا les commandes ديالهم البارح والبارح وهاد الايامات هادو ما غاديش نتصلوا بكم حتى ان شاء الله ننزل لكم تخفيض باش حتى نتوما تستافدوا ان شاء الله من التخفيضات اللي كاينين. مرحبا بكم. واخيرا اللي غنقول لكم مرحبا بكم عندنا ان شاء الله نهار السبت غادي يكونوا ان شاء الله عروض زوينة كما قلت لكم. نتمنى ان شاء الله كاملين تجيو وتفرحوا معايا ونفرحوا كاملين ان شاء الله باذن الله. واخا ماشي بالضرورة تجي تشري من عندنا، ولكن تجي وتفرحي معنا وتشاركي معنا الفرحة ديالنا، الفرحة ديال الافتتاح ديال المتجر ديالنا الجديد ان شاء الله اللي غادي تلقاو فيه اي حاجة ان شاء الله غادي تحتاجوها. غادي نحاول ان شاء الله ما امكن انني نوفر لكم اي حاجة ان شاء الله تحتاجها اي محجبة باش ما تقلبش ان شاء الله في بلاصة اخرى. ومرحبا بكم، نتمنى ان شاء الله كاملين تجيو نهار السبت 10 في شهر 2 ان شاء الله مع 4 العشية. مرحبا بكم.